هي 1,060,000 ريال. دونك كما كتشوفوا معايا كتجي غزاله بزاف تري شيك وحتى في البيسه ديالها. دونك كما كتشوفوا كتبقى لكم 13,000 درهم اللي هي 1,060,000 ريال. 1,060,000 ريال اللي هي 13,000 درهم بيان 1300 اورو 1300 اورو اللي هي 1,060,000 ريال. كنفرح اللايف نتاعك اختي. الله يبارك فيك نورا بيلا ميرسي ما شيري. فاطمه عن بركه عليك وعليكم السلام ما شيري صافا لاباس عليك. وعافاكم نيزيتي با تبارطاجي لو لايف الماكسيموم بوسيبل. حاولوا ما امكن انكم تبارطاجي لو لايف في كاع لي ميور اللي عندكم بلوتو في لي ميور ديالكم افيك فو زامي اي سورتو في لي جروب. دونك فوالا كاين هاد لاباك اللي لابسه لكم هنا كيمشي مع هاد النباله اللي لابسه لكم في الفير. دونك باردون لاباك ديال 2700 درهم اللي هي 54,000 ريال. دونك فوالا 2700 درهم او بيان 260 يورو اللي هي 270 اورو اللي هي 54,000 ريال بالنسبه للباك اللي ديجا لابسه لكم هنا. دونك 2700 درهم بيان 260 يورو اللي هي 270 اورو اللي هي 54,000 ريال بالنسبه لهاد لاباك. كاينه النباله كتبقى لكم دونك ها نتوما 7,300 درهم اللي هي 140,000 ريال 7,300 درهم. الله يبارك فيك نوال حسيني ميرسي. دونك كيما كتشوفوا معايا هاد النباله دايره 7,300 درهم هي 140,000 ريال 7,300 درهم بيان 730 اورو اللي هي 730 اورو اللي هي 140,000 ريال. دونك كيما كتشوفوا معايا فبالنسبه لهاد النباله دايره 146,000 ريال 7,300 درهم 7,300 درهم بيان 730 اورو 730 اورو اللي هي 146,000 ريال. دونك فوالا 7,300 درهم بيان 730 اورو اللي هي 730 اورو اللي هي 146,000 ريال. دونك شي حاجه اللي غزاله بزاف افيك هاد راكي منوره بوجودكم. شحال واصل دابا خليل خويا داير دابا 370 درهم مي خام يعني ما مخدوم ما والو. دونك فوالا اما هادشي اللي كنعرض لكم لا بليبار كيمشي للموديل. دونك فالنباله كتبقى لكم ها نتوما 7,300 درهم 140,000 ريال 7,300 درهم. عندنا لاباك ديالها داير 2,700 درهم 54,000 ريال اللي هي 2,700 درهم و بيان 260 يورو 270 اورو. كما كاينه اوسي هادي هانتوما هاد لاباك د مارياج 3,800 درهم هي 76,000 ريال 3,800 درهم بيان 380 اورو. pardon عليكم السلام. دونك هانتوما عندنا هاد لاباك بزيم كيبقى لكم 1,300 درهم 1,300 درهم بيان 130 اورو 26,000 ريال هي 1,300 درهم 1,300 درهم بيان 130 اورو 130 اورو اللي هي 1,300 درهم 26,000 ريال 1,300 درهم بيان 130 اورو 130 اورو اللي هي 26,000 ريال. دونك هانتوما خريشات يسرى يونس هادي اللي لابسه لكم هنا دايره 2,400 درهم 2,400 درهم هي 48,000 ريال 2,400 درهم سنيسه ديال الشوبار افيك هاد لي بوندونتي في هنايا. دونك كتبقى لكم 2,400 درهم بيان 240 اورو اللي هي 48,000 ريال. دونك هادي كتبقى لكم 48,000 ريال اللي هي 2,400 درهم بيان 240 اورو. كاين سوتوار دونك هانتوما دونك فوالا هاد لو سوتوار كيبقى لكم شوفوا معايا هاد السوتوار هانتوما كيبقى لكم 9,700 درهم هي 194,000 ريال 9,700 درهم بيان 960 يورو هي 970 اورو اللي هي 94,000 ريال 9,700 درهم بيان 960 يورو بيان 94,000 ريال اللي هي 9,700 درهم. بالنسبه لهاد لو سوتوار فيه 3 سنيسلات دونك هانتوما 9,700 درهم هي 9,700 درهم بيان 960 يورو. لا حبيبتي بالنسبه لي غورميت كاين بعدا هاد لاباك شوفوا معايا كيمشي مع لونسومبل بلاتي ما نهضرش لكم على لونسومبل. كاين هذا ديال 3,300 درهم هي 66,000 ريال 3,300 درهم بيان 330 اورو 66,000 ريال هي 3,300 درهم 3,300 درهم 66,000 ريال 3,300 درهم بيان 330 اورو 66,000 ريال.
انا عطيتهم ثلاثه الشركات ديالي 3300 درهم هي 66000 ريال. كاين هاد لا غورميت اللي لابسه ليكم هنا دايره 2000 1800 درهم هي 1800 درهم 1800 درهم بيان 180 اورو 180 اورو 36000 ريال هي 1800 درهم 1800 درهم بيان 180 اورو 180 اورو 36000 ريال هي 1800 درهم 1800 درهم بيان 180 اورو 180 اورو 36000 ريال 1800 درهم بيان 180 اورو 180 اورو 36000 ريال هي 1800 درهم هي 36000 ريال 1800 درهم بيان 180 اورو 180 اورو هي 1800 درهم 36000 ريال بالنسبه لغورميت حريم السلطان. انا ما قريتك ما عمريش لايف درتي وما كنتفرجش فيه. الله يكبر بك رباب ايمن ميرسي ما شيري. دونك كاين هاد لا غورميت شوفوا معايا ديال لي بول كتبقى لكم هادي 3100 درهم هي 62000 ريال. كاينه هاد لا غورميت شوفوا معايا خريشات فيها ديال لي بول دونك كتبقى لكم هادي ب 1400 درهم 1400 درهم بيان 140 اورو 140 اورو اللي هي 1400 درهم 28000 ريال هي 1400 درهم بيان 140 اورو 28000 ريال 1400 درهم هي 1400 درهم بيان 140 اورو 28000 ريال 1400 درهم هي 1400 درهم بيان 140 اورو 28000 ريال. بالنسبه لهاد لا غورميت فوالا فيها لي بول وهاد هنايا هانتوما كاينه هاد لا غورميت ديال الجيم كتبقى لكم 4900 درهم هي 98000 ريال 4900 درهم هي 480 يورو اللي هي 490 اورو اللي هي 98000 ريال 4900 درهم 4900 درهم هي 480 اورو 490 اورو اللي هي 98000 ريال 4900 درهم 4900 درهم هي 480 يورو اللي هي 490 اورو 98000 ريال. نشوف الا كان شي حاجه نرجع كاينه هاد لا غورميت دونك فوالا شحال فيه تجي تدفع دونك فوالا كلشي عندكم زوين الله يبارك فيك تبارك الله عليك راكي منوره اللايف بلوتو جو سوي امازيغ الله يبارك فيك. خديجه عبد السلام حبيبتي بالنسبه للمحل ديالنا كنشري الوفاء في النرجس في مدينه فاس مي كنديرو لا ليفريزون بارتو او ماروك يعني فيما كنتو في المغرب كنصيفطو لا كوموند حتى للدار عندكم بلا ما كنحتاجوش خاصو والو على ليفريزون. دونك فبالنسبه لهاد لا غورميت كتبقى ليكم دونك فوالا 3300 درهم 66000 ريال. كاينه هادي 3800 درهم فيها خميسات 3800 درهم بيان 380 اورو 380 اورو اللي هي 77000 ريال 3800 درهم بيان 380 اورو 77000 ريال. كاين هاد لا غورميت ديال لونسومبل بيان سور اي عرفتو دونك فوالا. فبالنسبه لهاد لا غورميت هانتوما فيها هاد 3 زيكس دايره 4600 درهم 92000 ريال 4600 درهم بيان 460 اورو 92000 ريال هي 4600 درهم. هذا كيبقى لكم دونك فوالا 3400 درهم 3400 درهم بيان 340 اورو 68000 ريال. وكاينه هاد لا غورميت دونك فوالا شوفوا معايا لونسومبل اللي لابسه لكم بور لا بروميير فوا اللي كنعرضوا لكم شي حاجه دو توب غزال بزاف بزاف. شوفوا معايا البنات فيه كيما كتشوفوا معايا سنيسله ديال الهبل ثقيله البنات فريمون. دونك هانتوما شوفوا معايا هذا هو لا باك ديالها فالسلسله هي هادي. شوفوا معايا الخدمه كي دايره بور لا بروميير فوا اللي غادي نعرض لكم بحال هاد لو موديل ثقيله الناس خاصكم تشوفوها في لا رياليتي كلها دابا دايره بحال شي حجره فريمون صحيحه وثقيله. دونك فوالا شي حاجه دو توب. وهانتوما فيها لا باغ هو هذا لا غورميت هي هادي. دونك فالونسومبل كامل كيبقى لكم 27400 درهم هي 2,140,000 ريال 2,140,000 ريال بالنسبه لا باغ لا شين بوندونتيف لا غورميت و لا باغ. دونك فوالا اونسومبل كامل كيبقى لكم 27400 درهم هي 27400 درهم. دونك هانتوما 2,146,000 ريال. دونك شي حاجه اللي غزاله بزاف بزاف وكتبقى لكم بواحد الثمن اللي هو جد مناسب. دونك لا باغ لا غوميت لي بوكل هما هادو. دونك شوفوا معايا غير لي بوكل دونك شي حاجه اللي غزاله بزاف بيرسونيلمون جي ترو ايمي هاد لونسومبل هذا. اي كيبقى
كيبقى ليكم 27400 درهم اللي هي 2,146,000 ريال. عندنا اوسي سنيسله كما كتشوفوا معايا هنا ديال الفيزا، فهاد السنيسله ديال الفيزا كتبقى ليكم 10,300 درهم، 1,006,000 ريال. 10,300 درهم اللي هي 1,006,000 ريال، 10,300 dirhams ou bien 1,300 euros. Donc voilà, 1,300 euros ou bien 10,300 dirhams, 1,030 euros plutôt، اللي 1030 اورو اللي هي 10,300 درهم بالنسبه لهاد الفيزا. فيها هنايا حجر هاد الكابوشون، دونك كتجي تري شيك غزاله بزاف. وكاين سوتوار اللي ما نساوهاش كيبقى ب 9,700 درهم، 194,000 ريال. دونك فبالنسبه لهاد لاباك ديال 1300 درهم 26,000 ريال، 1,300 dirhams ou bien 130 euros، 130 euros اللي هي 26,000 ريال. بون باردون. دونك هانتوما عندنا كلشي عندكم زوين، الله يبارك فيك. دونك شوفوا معايا غير السنيسله البنات شحال زوينه، كتجي غزاله بزاف بزاف. دونك هانتوما ف والو. دونك شوفوا معايا غير السنيسله كي دايره لا باك حتى هو ولا غورميت، فلونسومبل كامل داير 27,400 درهم. دونك 27,400 درهم. تحيي لينا عافاك الكورميت ديال 1400 درهم ديال لي بول، عاوديو تحيي لينا. داكوغ ما شيري، هو هذا داير 1,400 درهم، 28,000 ريال. هذا داير 28,000 ريال. دونك هانتوما في نويوشات هنا بحال ما هكا، لي بول فيهم يعني داك لو ميلونج ديال لي كولور، لارجونتي، البرونز اي لو جون. دونك هانتوما وكيبقى ليكم ب 1400 درهم اللي هي 28,000 ريال بالنسبه لهادي. 28,000 ريال زينين العشاق. جيسبر تكوني كتشوفي معايا. دونك فوالا، عافاكم. ما تنساوش نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك اي لي جادور، وتبارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل باش هكذا كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف. اي فوالا، وانتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك اي جادور، اهم حاجه ما تنساوش. دونك فوالا، عافاكم. واي حاجه بغيتو تشوفوها خليوها لينا في كومونتير. دونك فوالا، غندوز غنعرض لكم لي غورميت. ما فهمتش شنو بغيتي تقصد ب فيليب مورو، ما فهمتش شنو بغيتي تقصد بلو كومونتير ديالك. جي ريان كومبري هاد لو كومونتير. Bon, j'ai pas compris le commentaire dialek Moro. Tu peux me répéter ou bien m'expliquer s'il te plaît. Donc عافاكم، حاولوا ما امكن انكم تبارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل. بيان سور نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك اي لي جادور. شي بروفيل ديال واتساب راه باب ايمن. نو نو ما غلطاش في النمره حبيبتي، هذاك لو نيميرو ديال ياسين. دونك فوالا، الا طلعت لك اون فوتو. دونك فوالا Doudou, merci pour le partage Doudou. Donc عافاكم، حاولوا ما امكن تبارطاجيو الماكسيموم بوسيبل، وانتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك اي لي جادور. دونك فوالا، غندوز نوريكم لي غورميت. باردون. دونك حاولوا عافاكم تبارطاجيو لو لايف. انا راه كنتسنى غير اللايف يزيد يطلع باش هكذا غادي